تخيل إن الحياة ما فيهاش بشر. كل اللي موجودين الأشجار والنباتات والحيوانات. وانت معدي مثلا قدام شجرة الموز وعليها القرد، بتسألهم الوقت ايه؟ السؤال بالنسبة لهم هيكون سؤال غريب. الوقت بالنسبة لهم الآن. هو في أي وقت تاني غير الآن اللي احنا عايشين فيه؟ ودي الفكرة الرئيسية اللي بتدور حواليها كتاب قوة الآن للكاتب إيكارت تولي. إيكارت تولي كاتب ألماني له العديد من المؤلفات، من أشهرهم كتاب قوة الآن. أوبرا وينفري قالت إنها بتحتفظ بأكتر من نسخة من كتاب قوة الآن، وإن هي لما بتعوز تهادي حد غالي عليها بتختار الكتاب ده. إيكارت تولي بيعتبر إن قوة الآن هي تجربة شخصية ليه، لأن هو كتبها بعد ما مر بتجربة اكتئاب تؤدي إلى الانتحار. لكن أعتقد إن أي حد قرأ الكتاب أو هيقرأ الكتاب هيعتبره تجربة شخصية ليه هو شخصيا، لأن الكتاب كان نتيجة لمجموعة من الأسئلة والأفكار اللي جت في دماغ إيكارت تولي، واللي أعتقد إن هي جت في دماغي وفي دماغ كتير من الناس. في يوم من الأيام إيكارت تولي صحي في منتصف الليل وعنده نوبة قلق شديدة. كل حاجة بالنسبة له كانت مزعجة زيادة عن اللزوم، حتى صوت القطر اللي هو كان متعود عليه كان صاخب جدا. وبدأت تنهال عليه سيل من الأسئلة، بعضها كان موجود في الكتاب ذكرها إيكارت تولي، والبعض أعتقد إن هي كان ممكن تكون في دماغ حد فينا. الأسئلة كانت من نوعية: أنا عايش ليه؟ يا ترى إيه الهدف من الحياة؟ يا ترى الشغل ده شغفي ولا مش شغفي؟ أنا ماشي في حياتي صح؟ لحد إمتى هفضل في الصراع ده؟ أنا مش قادر أعيش مع نفسي أكتر من كده. خلونا نعيد الجملة الأخيرة مرة تانية وركزوا فيها: أنا مش قادر أعيش مع نفسي أكتر من كده. لاحظتوا حاجة في الجملة؟ لو لاحظتوا حاجة هتكونوا زي إيكارت تولي، لأن الجملة دي هي اللي وقفته وخلته يبدأ يبحث. ولو ما لاحظتوش حاجة عادي هتبقوا زي، لأن أنا كمان ما لاحظتش حاجة. إيكارت تولي لاحظ في الجملة إن هو بيتكلم عن نفسه على إن هو شخصين، أنا ونفسي. وبدأ يفكر: طب يا ترى أنا بقى أنا الكارهة ولا أنا المكروهة؟ ومن هنا بدأت رحلته مع كتاب قوة الآن. الفكرة الرئيسية للكتاب بتبدأ تسألك: أنت حاضر في حياتك؟ يعني إيه حاضر في حياتك؟ إيكارت تولي بيعتقد إن معظم الناس عايشين في خط زمني وهمي، خط زمني بيصوره لهم عقلهم اللاواعي، اللي بيتمثل في الماضي والمستقبل. الماضي بكل الهموم والأحزان والتجارب اللي موجودة فيه، والمستقبل بكل المخاوف اللي هي بتيجي في دماغنا. والاتنين بالنسبة لإيكارت تولي حاجة خيالية مش موجودة، وإن المفروض الوقت هو بس يكون الآن، حالا. الوقت اللي انت موجود فيه هو اللي المفروض انك تكون حاضر فيه. إيكارت تولي في الكتاب بياخدنا في رحلة عبارة عن مجموعة من الأسئلة الفلسفية والأفكار والمفاهيم اللي بيحاول من خلالها إن هو يوضح لنا فكرة الكتاب. علشان تكون حاضر في حياتك انت محتاج تعرف 3 مفاهيم عشان تقدر تتعامل معاهم. أول حاجة بيتكلم عنها إيكارت تولي وهي إدمان التفكير، أو زي ما احنا بنسميها الأوفر ثينكينج. تاني حاجة وهي الألم النفسي، أو اللي بيسميها إيكارت تولي البين بادي، وبيشبهها بجسم عايش جوه الإنسان. تالت حاجة هي الأنا أو الذات الزائفة أو الإيجو زي ما احنا بنسميها. لو جينا نتكلم عن أول حاجة وهي إدمان التفكير، الكاتب بيشبهها بالتشويش، وبيقول لأن معظم الناس حاليا عايشين في التشويش ده بدأوا يتعاملوا معاه على إن هو ظاهرة طبيعية. لكن إيكارت تولي بيقول إن إدمان التفكير بقى شبه الستار اللي بيفصلك عن الحياة، بيفصلك عن إنك تكون حاضر في حياتك. مثلا أنت ممكن تكون قاعد وسط ناس بتتكلم معاهم، لكن تفكيرك وذهنك مش حاضر معاهم تماما، أنت في حتة تانية خالص. إدمان التفكير ممكن يفصلك حتى عن ربنا وأنت بتصلي. وهنا إيكارت تولي بيقول: هل معنى كده إن أنا مطلوب مني أوقف تفكير؟ مش المفروض ان ربنا خلقني عشان افكر؟ الخلايا بتنقسم وبتتكاثر، وده شيء مهم وشيء جيد، لكن بعض الخلايا لما بتتكاثر وتنقسم اكتر من المعدل الطبيعي بتاعها ده بيؤدي الى الامراض. وده بالظبط اللي بيحصل لما التفكير بيزيد عن حده ويوصل لادمان التفكير، بيصبح شيء مرضي.
وهنا إيكارتولي بيصدمك بجملة ويقول أنت لست عقلك. ربنا اداك العقل عشان تستخدمه، انت اللي تستخدمه عشان تفكر بيه لما تكون محتاج. معنى انك بتستخدمه من الاخر كده بيكون معاك الزرار، تقدر توقفه وتقدر تشغله. يا منير يا جوزي ما بيعرفش يوقف. لكن في حالة ادمان التفكير انت مش معاك الزرار، انت عقلك بيفكر لوحده طول الوقت، وبالتالي في الوقت ده عقلك هو اللي بيستعملك مش انت اللي بتستعمل عقلك. لكن يا ترى هل في طريقة اقدر ان انا اعالج بيها ادمان التفكير؟ الكاتب بيقول لنا ان في 4 حاجات ممكن تساعدنا. إيكارتولي بيقولك تخيل ان انت شخص ثالث، انت مش عقلك وانت مش انت شخص مراقب لكن مش قاضي. انت واقف بتراقب ايه الافكار اللي عقلك بيطرحها لك، انت بس بتسمع بدون احكام، بدون تعاطف، بدون جلد ذات، بدون اي شيء. انت بس عايز تفهم ايه الافكار اللي موجودة جواك. هتيجي تقولي يعني انا تعبان عشان ادمان التفكير وان عقلي شغال لوحده طول الوقت، هزود انا الحمل عليا واقعد اراقب عقلي وهو عمال يفكر لوحده؟ إيكارتولي بيقولك فاكر أي مهارة كنت بتتعلمها في البداية؟ فاكر مثلا السواقة؟ في البداية كلنا لما بنيجي نسوق بنبقى مركزين جدا بعقلنا الواعي، وبيبقى الموضوع مجهد جدا، كل حركة بنكون مركزين فيها. لكن بعد فترة المهارة دي بتتنقل لعقلك اللاواعي، انت بتسوق من غير حتى ما تفكر، يمكن لو وقفت تفكر تتلخبط. نفس الموضوع إيكارتولي بيقولك إن الموضوع في البداية إنك تراقب عقلك ده هيكون موضوع مجهد ومحتاج تركيز، لكن مع الوقت عقلك هيبدأ إن هو يتعود على المهارة دي، هيبدأ يتعلم إن هو مش المفروض يشتغل طول الوقت، وإنه المفروض يشتغل لما تكون أنت محتاجه، والمفروض يوقف لما تكون أنت مش محتاجه. تاني حاجة إيكارتولي بيسأل يا ترى إيه الفكرة اللي هتفكر فيها دلوقتي؟ جربوا التجربة دي، وقفوا الفيديو وفكروا ايه الفكرة اللي هتيجي في دماغكم دلوقتي. إيكارتولي بيقول ان الخدعة دي لما بتيجي تسأل نفسك يا ترى ايه الفكرة اللي هتيجي في دماغي دلوقتي، بتخليك انك تقف تركز، بتشغل عقلك الواعي عشان عايز تعرف ايه الفكرة اللي انت هتفكر فيها. وده بيعمل حاجة اسمها مسافة زمنية أو فترة زمنية، دي بتكون مهمة إن هي تنقلك من عقلك اللاواعي لعقلك الواعي، ودي الحاجة اللي احنا عايزينها. احنا عايزين عقلك الواعي هو اللي حاضر، هو اللي موجود، لأن في الغالب عقلك اللاواعي هو بيكون عايزك تعيش يا إما في الماضي يا إما في الحاضر، اللي هو بالنسبة لإيكارتولي زمن وهمي مش موجود. تالت حاجة المفروض تعملها عشان نتعامل مع إدمان التفكير أو عشان نقلله، هو إن فكر نفسك دايما بكلمة الآن. فكر نفسك بأي حاجة، سواء هتكتب كلمة مثلا هتحطها على التلاجة، هتحطها قدامك على اللابتوب، هتحطها على الموبايل، هتحطها في أي مكان انت عارف ان هو هيفكرك. كل ما تشوف الكلمة دي تفكر عقلك انك ركز الآن، انت عايز دلوقتي حالا تعمل ايه. وهنا إيكارتولي حكى قصة لطيفة إن كان في أحد الرحالة المركب بتاعه اتحطمت على جزيرة، الجزيرة دي كان اسمها جزيرة العقلاء. أول لما الرحالة استقر على الجزيرة لاحظ إن كل الأشجار اللي موجودة عليها بغبغانات بتقول جملة واحدة عمالة تكررها طول الوقت، الجملة هي انتباه حالا والآن. لما سأل الناس اللي موجودين على الجزيرة قالوا له احنا مدربين البغبغانات عشان تقول الكلمة دي علشان نفتكر دايما ان احنا المفروض نشغل نفسنا بالوقت الحالي. رابع حاجة وهي انك المفروض تسمع جسمك. كتير بنكون مثلا عطشانين ونطنش، مش بنستجيب لجسمنا. الكاتب بيقول ان اسمع جسمك في اي حاجة يقوله لك، ده هيخليك او هيساعدك انك تكون حاضر في اللحظة الحالية. يعني مثلا لو انت عطشان دلوقتي وقف الفيديو وروح اشرب وارجع تاني. تاني مفهوم الكاتب بيتكلم عنه وهو البين بادي او الألم النفسي. في حاجتين ممكن يكونوا بيتكرروا مع اغلبنا، وهي انك تكون قاعد مفيش اي حاجة بتحصل وفجأة تلاقي زي ما بنقول كده مودك اتغير. المشاعر اللي بقت مسيطرة عليك مشاعر غريبة، ممكن تكون مشاعر حزن، مشاعر خوف، مشاعر ألم، ومفيش أي موقف حصل في اللحظة الحالية.
وده لان في الوقت ده عقلك اللاواعي الغير مراقب، لان احنا المفترض ان احنا قلنا ان احنا محتاجين نراقبه، بيبدأ يجيب لك مجموعة من الافكار اللي متخزنة فيه، افكار لها علاقة بألم في الماضي انت ما تعاملتش معاه وقتها. يعني موقف حصل في الماضي انت وقتها ما خليتهوش ياخد حقه، ما حسيتش بيه بالشكل الكافي، سواء حزن، ألم، تعب. فنتيجة لده الألم ده اتخزن في عقلك اللاواعي، لسه موجود زي ما هو بنفس الشحنة بتاعته، أو نتيجة لمخاوف موجودة للمستقبل. فالشحنة دي عقلك اللاواعي بيبدأ إن هو يديها لك في صورة أفكار بتتحكم في مشاعرك وقتها بدون ما يحصل أي حاجة. تاني حاجة إن مثلا يحصل موقف بسيط تتعرض له، الموقف ده ممكن يكون له علاقة بأحداث حصلت معاك قبل كده، أحداث ممكن تكون حصلت معاك من أكتر من 20-30 سنة، حصلت معاك في الطفولة. وليكن مثلا طفل أو حد منكم باباه كان بيضربه وهو صغير بشكل مؤذي، الألم فضل متخزن جواه، وبدأ كل ما يشوف أي طفل يتضرب هو كل المشاعر اللي موجودة جواه من الماضي بتنشط، بتتأكتف زي ما إيكارتولي بيقول. وبالتالي بدل ما تتنرفز حاجة بسيطة، أو بدل ما تغضب غضب مناسب للموقف اللي حصل، انت بتبدأ تغضب بشكل مضاعف ومبالغ فيه. الناس ما بتكونش فاهمة انت منفعل قوي كده ليه، انت نفسك بتكون مش فاهم انا ليه منفعل للدرجة دي. كل الحكاية ان الغضب او المشاعر اللي انت حسيت بيها حاليا هي مش مشاعر الموقف الحالي فقط، ولكن عقلك اللاواعي نشط لك الحزن او الالم اللي موجود في الماضي اللي متخزن عنده، فانت بقيت يعني حزين مضاعف، اللي هو انت مش انت وانت جعان. ولكن يا ترى انا عقلي بيعمل كده ليه؟ هل عقلي قاصد ان هو يأذيني، قاصد ان هو يتحكم فيا؟ في الواقع ان ربنا ادانا العقل عشان احنا نستخدمه زي ما قلنا، يعني المفروض ان هو يفيدني. العقل متصمم ان هو يحميني من الألم، سواء ألم له علاقة بالماضي او ألم له علاقة بمخاوف خاصة بالمستقبل. لكن لما بيحصل خلل اللي هو ادمان التفكير، العقل ما بيكونش مدرك ان الافكار الزيادة دي والمشاعر اللي هو مخزنها في شكل البين بودي اللي بيمثلها إيكارتولي ان هي اصبح جسم تاني عايش جواك، ان هو ده سبب الألم. وعشان كده احنا بنقول محتاجين ان احنا نراقب العقل اللاواعي عشان ما يبقاش متحكم في مشاعرنا. لكن يا ترى ده معناه اني المفروض اهرب من الماضي والمستقبل، انا بعيش بس حالا اللحظة الحالية فقط؟ الكاتب مش هو ده اللي يقصده تماما، الكاتب بيأكد انا اقصد انك انت اللي بتستخدم عقلك مش عقلك اللي بيستخدمك. يعني اذا انت حاسس ان في حاجة في الماضي انت محتاج تفهمها، محتاج تدركها عشان تتعامل معاها، جميل انك تراقب عقلك عشان تفهمها، تعرفها وتقدر تستفيد منها في اللحظة الحالية وبس، ما تفضلش تفكر فيها. يعني مثلا المثل اللي احنا ضربناه بالشخص اللي بيتأزم نفسيا كل ما يفتكر ان والده ضربه، انت هنا بتبدأ تعرف انت ليه بتبقى غضبان بشكل مبالغ فيه، فبتبدأ تتحكم في نفسك. كمان لو عندك مخاوف من المستقبل بتبدأ تفكر طيب انا هعمل ايه الوقت الحالي الآن عشان اقدر احسن في المستقبل. الكاتب بيقترح علينا فكرة إننا نعملها كل ما نتعرض لنوبات الغضب الغير مبرر، وهي إنك تقف وتسأل نفسك أنا إيه مشكلتي الآن، حالا دلوقتي إيه مشكلتي. هتبدأ تلاقي إن عندك مشكلة واحدة، مثلا إن مديرك بيضايقك، مش 77 مشكلة من أول الطفولة، وإن صاحبك مثلا خد السندوتش منك في الحضانة. فبيبدأ انك تقلل وتحجم الألم النفسي اللي جاي لك من عقلك اللاواعي. تالت مفهوم بيتكلم عنه الكاتب وهو الأنا أو الإيجو، وبيقول المفروض إن أنا بفهم نفسي من خلال المواقف اللي بتحصل معايا، لكن المواقف والأحداث دي مع مرور الوقت بتبدأ تتنقل للعقل اللاواعي. العقل اللاواعي بدل ما بيخزنها هو بيبدأ يتعامل معاها ويكون لي تصور عن الأنا، هو اللي بيقول لي أنا مين، مش أنا اللي بقول له أنا مين. العقل اللاواعي مشكلته ان هو بيكون لي الانا بتاعتي بناء على احداث حصلت في الماضي او مخاوف واحداث انا خايف تحصل في المستقبل، ما بيكونهاش خالص لها علاقة بالحاضر، باللحظة الحالية، بالآن.
وبالتالي الكاتب بيسمي الأنا دي بالأنا الزائفة أو الإيجو. فبيرجع تاني يأكد علينا ضرورة إن أنا محتاج أراقب عقلي اللاواعي عشان أراقب الأفكار اللي بيديها لي، أراقب الأنا اللي هو بيكونها لي عن نفسي. وبرضه بيأكد إن هنا براقب كمجرد مراقب، أنا مش قاضي، لأن مجرد ما أنا باجي أصدر أحكام مهما كانت الأحكام دي حتى لو كانت بالتعاطف، فأنا هنا بعمل مقاومة من العقل اللاواعي، مقاومة من الأفكار، مقاومة من الإيجو إن هي تفضل مستمرة. كل الحكاية إن أنا عايز أتقبلها. التقبل ده هو اللي هيساعدني إن أنا أكون حاضر في حياتي، إن أنا أقدر أعيش اللحظة الحالية الآن وهي الأهم. الكاتب بيقول لنا إن بعد ما بنمر بالمفاهيم دي ونقدر إن احنا نتعامل معاها، احنا بنمر بمراحل مختلفة. احنا في الأول كنا أشخاص غير مدركين إيه اللي بيحصل جوانا، بعد كده تحولنا لأشخاص مدركين ومراقبين، وبعدين بنتحول لمرحلة تانية بيسميها الكاتب التنوير الروحي، وهي المرحلة الأهم من وجهة نظره واللي بتوصلنا لمفهوم السلام الداخلي. خلونا نتخيل إنك واقف في محطة قطر. محطة القطر دي لاحظت فيها متسول قاعد على صندوق خشب قديم، طبعا بيطلب فلوس من كل الناس اللي تعدي قدامه. ولما وقفت قدامه طلب منك فلوس، لكن انت كل اللي شاغل بالك الصندوق. فبتسأله انت قاعد على الصندوق ده من امتى؟ بيقولك من سنين، يمكن من 20 سنة او اكتر. طيب الصندوق ده انت جبته منين؟ كان مرمي في المحطة وانا قعدت عليه. ولما سألته انت تعرف جوه الصندوق ده ايه؟ قالك لا. هستفيد ايه؟ مجرد صندوق قديم مرمي في المحطة قعدت عليه، هيكون فيه ايه يعني؟ ومع إلحاحك الشديد المتسول فتح الصندوق، وبعد ما فتحه لقى سبايك من الذهب. إيكارتولي بيصورنا كلنا كده مع بعض بربطة المعلم بالمتسولين، لأنه بيقول إن كل واحد فينا هو جواه الصندوق ده. الصندوق ده هو عبارة عن السلام الداخلي، لكن كلنا أو خلينا نقول أغلبنا بيدور على ما يسمى السعادة، اللي عقلنا اللاواعي صورها لنا إنها شيء مهم جدا، والسوشيال ميديا وكل اللي حوالينا. فبدأنا زي المتسول بنطلب السعادة من الناس اللي حوالينا اللي هم الغرباء، واللي بتوصل لنا في صورة فتات زي الفلوس اللي كان بياخدها المتسول، واللي هي طبعا بتكون شيء لحظي وبينتهي بسرعة. زي انك تكون عايز تجيب عربية وبتجيبها تكون فرحان، وبعد كده خلاص تجيب شقة، انك عايز موبايل جديد، عايز علاقة الفلانية، عايز اولاد، عايز كل دي لحظات من السعادة اللي ما بتدومش. لكن السلام الداخلي هو الشيء الوحيد اللي هو قريب جدا منك، هو موجود جواك في الحقيقة، لكن انت مكسل تفتح الصندوق. وهنا الكاتب بيبدأ ياخدنا في رحلة تانية لمفاهيم أخرى وأسئلة فلسفية أخرى لها علاقة بالسلام الداخلي، الجسد الداخلي والجسد الخارجي. الجسد الداخلي ممكن إن احنا نعتبره الروح، والجسد الخارجي هو البدن. الكاتب بيقول إن في علاقة وثيقة ما بين الاتنين، لكن الجسد الداخلي بيقول إن هو مع الزمن هو له نفس الطاقة. طاقة الجسد الداخلي وانت في سن 20 هي نفسها وانت في سن 80 أو في سن 100، بعكس الجسد الخارجي أو البدن اللي هو مع الوقت بيكبر وبيشيب. لكن يا ترى هل في علاقة ما بين الاتنين؟ الكاتب بيأكد إن في علاقة وثيقة بين الاتنين، وكل ما كنت متواصل مع جسدك الداخلي مع روحك بشكل جيد ومتصالح معاها، فده بيأثر بشكل إيجابي شديد على جسدك الخارجي. ولكن يا ترى هل في حاجات بتأثر على علاقتك بروحك؟ الحقيقة المشاعر هي اللي بتأثر على علاقتك بروحك، على جسدك الداخلي. الكاتب بيقول إن في مشاعر سهل التعرف عليها أو التعامل معها زي مشاعر الحزن، الألم، لكن في مشاعر تانية بتكون أكثر تعقيدا زي مشاعر مثلا اللوم، مشاعر الشفقة على النفس، وهي أكثر تعقيدا لأن هي غالبا لها علاقة بأشخاص آخرين أو حتى لها علاقة بمشكلة بينك وما بين نفسك. الكاتب بيقول إن الحل الوحيد إن أنا أتعامل مع المشاعر دي هي إنك تسامح. وخلي بالك إن عقلك اللاواعي عمره ما هيسامح لوحده، انت مش هتسامح إلا إذا انت كنت واخد القرار وانت مدرك وواعي وحاضر ومراقب.
لانك هتاخد القرار لانك عارف ان انت المستفيد الاول والوحيد. لانك لما تسامح المشاعر اللي منع التواصل ما بينك وما بين روحك، اللي هي هتوصلك لمرحلة التنوير اللي بيتكلم عنها الكاتب وفيما بعدها السلام الداخلي، هتختفي، وبالتالي انت اللي هتكون كسبان. السعادة، الحزن، الألم، الشر، الخير، كلها مفاهيم الكاتب بيعتبرها مجرد ألعاب من العقل اللاواعي والأنا الزائفة، أو في مجتمعنا الحالي هي ألعاب ودراما من السوشيال ميديا اللي متحكمة فينا بشكل كبير، وإن هي مجرد حاجات لحظية وملهاش أي علاقة بالسلام الداخلي. وبيقول إن مفيش كلمة واحدة هي اسمها سعادة مطلقة طول الوقت. مثلا لو تخيلنا إن احنا بننمو ونكبر ودي حاجة جميلة وتدينا سعادة، لكن لو فكرت أكتر هتلاقي النمو وإنك بتكبر ده مرحلة من مراحل اللي هتوصلك للوفاة، اللي هتوصلك للتحلل. ولو جينا مثلا اتكلمنا عن المرض بإن هو شيء محزن، ممكن في الواقع يكون ربنا في الفترة دي عايزك تمر بالمرض ده عشان تتصل أكتر بروحك، تتواصل أكتر مع جسدك الداخلي. وبالتالي كل المسميات دي هي مسميات درامية بحتة، ملهاش أي أساس من الصحة. لكن السلام الداخلي هو الشيء الوحيد المستمر، لأن هو له علاقة بعلاقتك أنت بروحك، ملوش علاقة بالجسد الخارجي. لكن هل ده معناه ان انا هيحصل معايا موقف محزن، موقف فقد، مرض، ألم، اي مكان، والمفروض ان انا اكون قاعد هادي ومستريح كده عشان انا عندي سلام داخلي؟ لا، ده مش المقصود بكده. المقصود بيه ان انت في اي موقف هتعدي بيه، سواء سعادة، ألم، حزن، فرح، شر، خير، انت لو عندك سلام داخلي هتكون مدرك ان دي مش الحياة. وبالتالي يعني خلينا نقول الكيرف بتاعك مش هيكون عالي، لا انت حاسس يعني بسعادة فظيعة ولا انت حاسس بألم شديد مميت. انت مدرك وفاهم ان دي مش الحياة. اللحظة الحالية بتخليها او بتسمح ليها تمر من خلالك وبتعيشها بكل كيانك، وانت فاهم كويس جدا ان دي مرحلة من مراحل الحياة، دي الآن، دي الحاضر، دي اللحظة الحالية، لكن ما هياش الحياة كلها. انت بتعيشها وبتحس بيها، بالذات لو هي مشاعر حزن او ألم، عشان ما تتراكمش في صورة البين بودي اللي بيتكلم عنه الكاتب، او الألم النفسي اللي بيتخزن جوايا ويبدأ يظهر بعد كده في صورة نوبات غضب غير مبرر. يعني في النهاية لو حبينا نلخص الفكرة بشكل عام، هو انت محتاج تكون متوازن في حياتك. لا انت محتاج تكون الشخص الراهب اللي مترفع عن الحياة بشكل عام، ولا انت محتاج تكون منخرط في الحياة بشكل حاسس ان هي مستمرة الى الابد. علشان تتواصل مع روحك، مع جسدك الداخلي، عشان تكون متواصل مع ربنا في الصلاة بالشكل اللي مطلوب، محتاج تحس بالحياة، محتاج تحس زي ما الكاتب بيقول بالمية وهي بتلمس ايدك، محتاج تحس بالهواء، محتاج تشوف الشجر حواليك، محتاج تشوف الزهور، محتاج تشوف كل التفاصيل وتحسها. في النهاية أتمنى كلنا نوصل للسلام الداخلي. أنا عارفة أن فكرة الكتاب قد تبدو سهلة، لكن هي بتحتاج الحقيقة شغل جامد على نفسنا. لو أنت قارئ نهم برشح لك الكتاب بقوة. لو أنت قارئ مبتدئ أو ما عندكش وقت أن أنت تقرأ لفترة طويلة لأن الكتاب كبير، برشح لك أن أنت تشوف ملخص الكتاب أو تقراه لأن فكرته مميزة جدا. سلام.